Bien, donc concernant cet exercice هذا الاخوان غتلقاوه في الوصف في الديسكريبسيون داكوغ فوالا دونك بالنسبه لهاد لا سوسيتي عطاتني لو بيلون ديال لو 31 12 2020 et le 31 12 2021 donc نشوفوا لي زانفورماسيون اللي عندنا في لو 31 12 2021 دونك عندنا لي فري بريليمينير غتبعوا معايا الاخوان ما يكون غير الخير اللي عنده مشكل بالنسبه للطابلو دو فينونسمون الا تفرجتي مزيان في هذا الفيديو هذا ما غاديش يكون عندك مازال مشكل بالنسبه لطابلو الفينونسمون حيت غنشرحوا مجموعه ديال الحوايج اللي غتحتاجهم داكوغ فوالا دونك عندنا لي فري بريليمينير عندنا 48000 لي فري بريليمينير بطبيعه الحال سو سون دي زيمولسيون نون فالور فوالا لو فون كوميرسيال 80000 درهم عندنا لي تيغان 176000 درهم لي كونستركسيون فوالا لانستالاسيون تكنيك يعني ايتمو matériel de transport, mobilier de bureau, les prêts immobilisés, les titres de participation, matière et fourniture, donc produits finis, clients et comptes rattachés, état débiteur, autres débiteurs, TVP, la banque et la caisse. Voilà. بالنسبة le passif, donc on a voilà, le capital social, prime d'émission, les apports, réserve légale, autres réserves, report à nouveau, résultat net de l'exercice, subvention d'investissement, subvention ou bien l'emprunt obligataire, voilà, provision durable pour risques et charges, provision pour fournisseurs et comptes rattachés, organismes sociaux, état créditeur, et évidemment donc vous aurez donc autres créanciers, كريدي ديسكونت فوالا كل حاجه عندنا لا فالور ديالها نفس الحاجه بالنسبه لو 31 12 2020 يعني ان موان ان دونك فوالا نفس لي زانفورماسيون بالنسبه لاوتر انفورماسيون كومبليمونتير دونك عندنا ان تابلو دي زيموبيليزاسيون دونك عندنا لي بري فوالا عندنا الطابلو ديال لامورتيسمون عندنا الطابلو ديال لي بروفيزيون وعندنا اوتر انفورماسيون كومبليمونتير قالوا لنا بلي لو برودوي سيسيون ديزيونساسيون دونك عندنا ديال لو فون كوميرسيال هو 70000 درهم لي كونستركسيون 92000 درهم لي تيتر دو بارتيسيباسيون 27000 درهم موبيليي دو بيرو 24000 درهم وبالنسبه لي تيغان 55000 درهم دونك عندنا اوكا nouvel emprunt donc a été contracté par l'entreprise. Voilà. Un prêt immobilisé, donc un certain nombre de les informations نحتاجهم من بعد. Donc الإخوان pour réaliser le tableau de financement donc il nécessite de passer sur les 5 documents. Donc ضروري أنني نحط هاد les 5 documents du base. Donc شنو هما هاد les documents هادو؟ Donc أول حاجة بعدا هو tableau ديال les immobilisations. Tableau ديال les amortissements, des provisions, ديال les emprunts, même داك tableau ديال la CAF, voilà la CAF. ومن بعد donc tableau de masse de bilan et évidemment donc عاد كتجي المرحله ديال voilà ديال لو tableau ديال l'emploi de ressources. D'accord? Voilà. Donc اول حاجه الاخوان غادي نتراسيو لاكاف ديالنا تبعوا معايا مزيان باش تعرفوا كيفاش نقدروا اننا نقادوا هاد لاكاف هادي راه سي تري سامبل بالنسبه لاكاف كما شفنا في الدياغنوستيك داكوغ او لاناليز فينانسيير قلنا كاينين دو ميثود باش نجاوبوا على هاد لاكاف هذا عندنا لا ميثود اديتيف اي لا ميثود سوستراكتيف بيان دونك شنو هو الفرق بين لا ميثود اديتيف لا ميثود سوستراكتيف لا ميثود سوستراكتيف كنخدموا بلي دوتاسيون لي غوبريز اللي هما سيركيلون. Par contre, la méthode additive, كنخدموا les dotations et les reprises اللي هما stable. Ça veut dire quoi stable? Il est plus d'un an. Donc هنا يعطيو لو بيلون دونك بديت باللو بيلون دونك اوتوماتيكمون غادي نخدم لا ميثود اديتيف يعني ديما كنخدم لا ميثود اديتيف الا بغيت نقاد بطبيعه الحال طابلو دو فينونسمون عطاوني لي بيلون دونك البيلون ديال 2020 وديال 2021 تري بيان دونك ديما كيكون عندي هنا الريزولتا نيت من بعد كتكون عندي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون دوتاسيون فينانسيير دوتاسيون نون كورونت ريبريز ديكسبلواتاسيون ريبريز فينانسيير اي نون كورونت ديما كنمشي بهذا البرانسيپ هذا حيت ربما في ليكزامان ماشي يعطيكم لا كاف بحال هكايا ولكن نتوما خصكم ديروا ليه لا بريزونطاسيون دونك سهله كنبدا بلي زيكسبلواتاسيون فينانسيير نون كورونت دونك الدوتاسيون ديالهم ومن بعد كندير ثاني الغوبريز ديالهم داكوغ فوالا اللي كتكون عندي ما يسمى بلا برودويسيون ديزمونساسيون فوالا ومن بعد كتكون عندي لا في ان ا من بعد كنحسب لا كاف من بعد كتكون عندي ديفيدوند او لا ديستريبيسيون دي بينيفيس كما سميتهم هنايا ايفيدامون كنحصل على اوتو فينونسمون ملي كنقص هاد لي ديفيدوند كنلقى لو تو فينونسمون تري بيان دونك اول حاجه بعدا لو ريزولتا نيت اكوي تيغال لو ريزولتا نيت دونك ديما انايا بغيت نخدم على لا كاف ولا ديال لو 31 12 2021 ماشي 2020 كنخدم على ديال هاد العام هذا
اللي انايا باغي ليه لو طابلو دو فينانسمون ديالو دونك اوتوماتيكمون كنمشي للريزولتا نيت ديال لو 31 12 2021 دونك فوالا شحال عندي في لا فالور ديالتو 387 الف كناخذها كوبي كولي وكنحطها في لو ريزولتا نيت. هاد المساله هادي كتبان واضحه تري بيان. من بعد كتجي المرحله ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون مزيان. دونك لا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون خصهم يكونوا بطبيعه الحال يكونوا ستابل يعني ديورابل يعني بلوس دان نو évidemment. دونك عندي جوج عندي dotation d'exploitation aux amortissements, dotation d'exploitation aux provisions. Bien. Donc les amortissements هادو راهم اصلا راهم ستابل يعني غادي ناخذ لا دوتاسيون ديالهم فين كما كتشوفوا معايا الاخوان في الطابلو ديال لي زامورتيسمون كنجمع داك التوتال ديال لا دوتاسيون دي زامورتيسمون اللي عندي سمايا وكنزيد لا دوتاسيون ديال لا بروفيزيون اللي هي ديورابل. فين عليها ديورابل بطبيعه الحال عندي ديال دي تيغا يعني غادي نزيد عليها 8000 متفقين ياك. دونك غادي ناخذ 8000 وغادي نزيد عليها هاد البركه هادي اللي حصلت عليها الاخوان مزيان فوالا. دونك اوتوماتيكمون غادي نحصل على 205000. ردوا البال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون ماشي دوتاسيون فينانسيير. من بعد غادي نحسبوا دوتاسيون فينانسيير. دوتاسيون فينانسيير حتى هي خصها تكون ديورابل. فين عندي لا دوتاسيون فينانسيير كاينه عندي في les TP. علاش حيت TP considéré comme une immobilisation financière اللي لا فالور ديالها 26000 غادي ناخذها كوبي كولي ونحطها تمايا. نفس الحاجه بالنسبه لي نون كورونت. لي نون كورونت الاخوان هما لي زيكسيبسيونيل يعني شي حاجه اللي هي اكسيبسيونيل دوتاسيون اكسيبسيونيل او بيان روبريز اكسيبسيونيل. هنايا كنهضروا على لي نون كورونت يعني باش لا تحط لكم في شي حاجه باش تعرفوا شنو اللي كاين داكور فوالا. دونك لي دوتاسيون نون كورونت عندي هنايا 15000 درهم ها هي كتعطات. لي روبريز فينانسيي او بيان فوالا راه باينه هي 9000 درهم تعطات. لي روبريز نون كورونت 18000 درهم تري بيان. يعني في هذه الحاله هذه ما عندي حتى شي اشكال روبريز ديكسبلواتاسيون دونك فوالا يعني ما عندي حتى شي اشكال داكوغ فوالا. يعني هنايا حسبت لي دوتاسيون وحسبت لي روبريز. دابا بقات ليا لو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون باردون. دونك هذا لو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون سي تري سامبل. اشنو اللي غادي ندير كاع داكشي اللي تباع غادي نحسب ليه البرودوي ديالو ديجا تعطاني في التمرين. دونك الا مشيت كما كتشوف معايا هنايا في 3 غروند 3 autre information complémentaire produit de cession des immobilisations عندنا ديال لو فون كوميرسيال 36000 درهم عندنا ديال لي تيغان 55000 درهم 92000 درهم اكسيتيرا. كنجمع داك لو توتال كنلقى 234000 درهم. سهله مساله سهله وبسيطه داكوغ فوالا. دونك من بعد كتجي المرحله ديال لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي تي. يعني هنايا لا في ان ا ديالتو كيفاش نقدر انني نحسبها سي تري سامبل. غادي نشوف دوك لي زيموبيليزاسيون اللي تباعوا غادي ناخذ توتال دو لا فالور دونطري وغادي نقص لو كومول دامورتيسمون ديالو مزيان. دونك هاد لو كومول دامورتيسمون منين غادي نجيبو سي تري سامبل. غادي نمشي ديريكتومون للطابلو ديال لامورتيسمون. دونك الطابلو ديال لامورتيسمون عندي تمايا فوالا. دونك عندي 16000 ديال لي كونستركسيون عندي 22000 ديال ماتيريال دو بيرو. دونك كنجمع هاد لي دو هادو كنلقى 38000 هذا هو الكومول ديال لامورتيسمون. وبالنسبه لا فالور دونطري دونك نفس الحاجه كتحسب بحال هكايا داكوغ وكنلقى 220000. اللي ما فهمش شي حاجه الاخوان يقولها في الكومونتير باش نجاوبو سو فورم دان فيديو داكوغ باش تفهموا مزيان وهذا هو ليسونسيال تري بيان. دونك بالنسبه لا فالور دوريجين كان اللي غادي يسولنا يقول لي هذيك 220000 درهم منين جاتني ديك 220000 درهم ها منين جات الاخوان. دونك كنمشي ديريكتومون طابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. لو طابلو ديال لي زيموبيليزاسيون اي بير سامبلومون دونك سي طابلو فيه 5 كولون دونك نفهموه مزيان. عندي فالور ديبي دو بيريود اوغمونطاسيون ديمينيسيون فالور فان دو بيريود. بالنسبه لا ديمينيسيون اشنو كندير تمايا كندير لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري داكوغ لا فالور دونطري ديال لي موبيليزاسيون سورتي. يعني شي ايموبيليزاسيون تباعت او لا سورتي يعني خرجت
داكوغ خرجت من عندي حيت بطبيعه الحال ماشي هي كتخرج غير في لا سيسيون راه كاينه لا ميزون روبو كاينه لوكا ديال لا غوبريز لوكا يعني تبادل مع شي واحد لوكا ديال يعني بزاف ديال لي كان المساله ديال شفناهم في لي زامورتيزمون ولا بغيتوهم ثاني نعاودوا ثاني المسائل نعاودوهم ما كاين حتى شي اشكال قولها لي في لي كومونتير وان شاء الله نديروا واحد هذا ونشوفوا حتى لي زيكريتور نيسيسير بالنسبه لهاد لي زانفورماسيون يعني سي فو زافي دونك اون سيتوياسيون ديال ان لا سوسيتي دارت لو غوبريز ولا دا كيفاش نقدروا اننا نشوفوا ليكريتور كونطابل دونك كي مانتيريس هنا هو هاد لا ديمينيسيون هاد لا ديمينيسيون دونك هنا لا فالور دونتري دونك سولون l'un des principes comptables يعني parmi les principes de la comptabilité générale ان لو كو هيستوريك صافي كوا هذا ديال لو كو هيستوريك يعني كل ايموبيليزاسيون ملي كتخرج كنخرجها بلا فالور دوريجين الخاصه بها بمعنى هنا لو فون كوميرسيال لا فالور دوريجين ديالو هو 20000 درهم كونستريكسيون 30000 درهم ولكن ماشي ديالهم كاملين لا ديال غير دوك لي زيموجين اللي خرجوا داكوغ فوالا دونك كنجمع ديك البركه كلها فوالا كنحصل على ديك لا فالور اللي لقيت في لا فالور دونتري اللي هي 220000 درهم داكوغ فوالا دابا كنحسب التوتال ديالها في ان ا دونك كنلقى 182000 درهم مزيان كتجي المرحله ديال لاكاف سهله تبعوا مع لو بلان كونطابل الحاجه زيدها اللي حد نقصها وتلقى لاكاف داكوغ فوالا دونك من بعد كتجي لا ديستريبسيون دي بينيفيس البينيفيس اللي جات تعطات في التمرين قالوا لنا باللي لا فالور ديالها 221700 كنقص فوالا كنلقى لوطو فينونسمون كيساليف ا 310 تري بيان الاخوان دونك لحد هذا لو نيفو هذا تعرفنا على لاكاف كيفاش نقدروا اننا نديروا ليه لا بريزونطاسيون ديالو دابري لو بينون مع هذه اوتر انفورماسيون كومبليمونتير في لا فيديو الثاني غادي نتعرفوا على tableau de masse de bilan كيفاش نقدروا présenter avec le tableau des ressources et des emplois. Merci bien pour votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.